مساء الخير مستمعي ومتابعي إذاعة بوير اف ام. أهلا بكم في برنامج بانوراما 2020 حول الواقع الصحي في إقليم الجزيرة. شهد القطاع الصحي في إقليم الجزيرة خلال عام 2020 العديد من التطورات والقرارات، سواء كان على مستوى المشافي كافتتاح مشفى العين والقلب ومشفى كوفيد-19 أو القيام بالإجراءات الاحترازية والتدابير الوقائية لمنع تفشي فيروس كورونا. هل كانت تلك الإجراءات والقرارات ذو فائدة ومنعت من انتشار الفيروس في المنطقة؟ وهل كانت المشافي التابعة لهيئة الصحة تحت الخدمة؟ وما هي الخطوات والمشاريع لتطوير الواقع الصحي في إقليم الجزيرة في العام القادم عام 2021؟ سنناقش هذا الموضوع مع ضيفنا في الاستوديو محمد خلف، نائب الرئاسة المشتركة لهيئة الصحة في إقليم الجزيرة. مساء الخير سيد محمد، أهلا بك في إذاعة بوير. مساء الخير، أهلا فيكم. أهلا. ظهر فيروس كورونا كوفيد-19 في نهاية عام 2019 وانتشر في جميع دول العالم، وانتشر الفيروس في سوريا التي تعيش ظروف الحرب منذ 10 أعوام، وأيضا مناطق شمال سوريا والظروف الصعبة التي تمر فيها من تهديدات عسكرية تركية متواصلة. في كل هذه الظروف كيف استعدت هيئة الصحة في إقليم الجزيرة بداية لتصدي لعدم انتشار الفيروس في مناطقها، ولا سيما بعد تسجيل إصابات مؤكدة في الداخل السوري وكذلك في إقليم كردستان العراق ووصولا لإقليم الجزيرة؟ بداية في نهاية 2019 نعم. بالضبط في كانون الأول من عام 2019 سمعنا في مدينة ووهان الصينية انتشار فيروس، وتناولت وسائل الإعلام الأعراض التي تظهر على الناس، وكنا نسمع من الإعلام. لم نرى هذه الحالات إلا في بداية آذار نيسان في سوريا، بعد انتشارها في مناطق العراق وإيران وتحول الناس انتقال من هذه المناطق. نعم. وانتشر لدينا. نعم. لماذا لم تقم هيئة الصحة بالإجراءات في وقت مبكر بتجهيز المشافي ومراكز متكاملة من حيث المستلزمات لاحتواء مصابي فيروس كورونا والبدء بحملات توعية للمواطنين؟ بداية لم يكن لدينا كيفية التعامل، نظرة لكيفية التعامل مع هذا الوباء. بالبداية جهزنا بعض المراكز للحجر الصحي. نعم. وكانت تلك المراكز في فندق رميلان ومركز علاية وصالة الروابي، وجهزنا صالات عديدة لكوننا لم يكن لدينا تصور معين حول هذا المرض، فقمنا بإجراءات الحجر فقط لا غير. في أي شهر بدأتم بالتجهيز؟ بدأنا بالتجهيز في بداية 2020، لكن لم تظهر الحالات إلا فيما بعد. عندما ظهرت الحالات حاولنا التنسيق مع بوابة أو معبر المطار، يعني البوابة الرئيسية بين قامشلي ودمشق. حاولنا أن ننسق لكن دون فائدة. الحالات اللي كانت تصلنا هي حالات الأمراض السارية والأمراض المزمنة يعني هذه الحالات التي كانت حتى لا تحتمل ظروف الحجر. نعم. فقمنا بالحجر حوالي في مركز علاية حوالي 14 يوم، وفي صالة الروابي أيضا حوالي 14 يوم، وبعدها تقريبا توقف الجائحة أو الوباء. لكن حين ذاك لم يكن لدينا مراكز متخصصة بأخذ المسحات وبفحص الPCR. نعم سيد محمد، بداية وصول الفيروس كما نعلم إلى إقليم الجزيرة كان من مطار قامشلو. لماذا حصل ذلك؟ وأين كانت فرق الطوارئ المخصصة التابعة لهيئة الصحة المخصصة لفحص القادمين إلى قامشلو؟
طبعا بالبداية كان لدينا فريق من الهلال الأحمر وهيئة الصحة مشتركة. كنا نقف في عند وصول الطائرة، وكنا نقف ونفحص بالكيتات، والكيتات نتائجها يعني كأي حالات مخبرية هي نسبية، فكانت تظهر الحالات الإيجابية. كنا خاصة في الآونة الأخيرة كنا نقف عندها، واللي يظهر له كيت نتيجة إيجابية كنا نضعه في الحجر. نعم. هذه الإجراءات اللي كنا نقوم فيها أثناء القادمين من المسافرين من دمشق إلى قامشلي. عم تذكر أنه كان في إجراءات للقادمين إلى مطار قامشلو، لكن خروقات عدة حدثت حين وصول الركاب إلى مطار قامشلو، والبعض من هذه الخروقات كانت من عناصر الصحة أنفسهم، بالإضافة لأن كثير من القادمين دخل المدينة بطرق أخرى متحاشنة بذلك عدم المرور بطواقمكم الطبية. لا أبرئ هيئة الصحة. لماذا لم يتم ضبط الأمر والمراقبة؟ وأنا قلت لك سابقا أسلفت أنه الإجراءات نحن كان لدينا إجراءات صارمة. نعم. ولكن إدارة المطار لم تنسق معنا بشكل جيد، وكثفت من رحلاتها. وحتى كثير من الناس كانوا يقولوا هؤلاء سيدخلون هذا المرض إلى هذه المنطقة بأي شكل من الأشكال، ونحن وقفنا مطار 45 يوما كنا في المرصاد، يعني نوقف في وجه هذه الحالات وندعهم في الحجر. لكن كما قلت لك ليس هيئة الصحة هي المسؤولة عن هذا، إدارة المطار هي اللي كانت. فمثلا الطائرة كانت تحمل 300 راكب، فكان يصل لدينا حوالي 25 أو 30 راكب. السبب إدارة المطار كانت تهرب هذه الناس من خلال معابرها الخاصة اللي إبعادهم عن أنظار. لم يكن هناك أي تنسيق بينكم؟ لم يكن أي تنسيق. نعم. في بداية الأمر كان هناك نوع من التنسيق. هل كان هناك نوع من التنسيق مع المنظمات الدولية أو المحلية لتوفير الدعم والمستلزمات والأدوية والمعقمات، أو وضع خطة علمية لمواجهة فيروس كورونا؟ في تلك الفترة التي تتحدثين عنه تم لقاء مع منظمة الصحة العالمية، وإلى ذلك الوقت لم تعلن المنظمة عن هذه الجائحة كوباء أي ستكون الاستعدادات لها كل حالة أو كل بلد على حدة، يعني لم يكن لديها أي تصور أمام هذه الجائحة. ونحن عالميا أم على مستوى إقليم الجزيرة؟ على مستوى العالم ككل، وعلى مستوى إقليم الجزيرة لم تعلنه كوباء. نحن لم نتفاعل مع هذه المسألة إلا أن أعلنت منظمة الصحة العالمية في نيسان في نهاية شهر نيسان أعلنته كوباء، حتى أخذنا بعض الإجراءات والاستعدادات. كانت تنسيق مع المنظمات أم إمكانياتكم المحلية؟ لا، إمكانياتنا المحلية. نعم. في ظل عجز العالم بالتوصل لعقار مضاد لهذا الفيروس، أعلنت هيئة الصحة بالتنسيق مع المعهد السويدي عن اختبار كورونا في 30 ثانية. ما مدى فعالية هذا الاختبار التيست؟ وهل كانت نتائجه فعلا إيجابية برأيك؟ النتائج لم تكن إيجابية. كان نتائج التيست فقط الحالات الالتهابية بشكل عام. مثلا هناك ناس كانوا يعانون من التهاب اللوزات أو أي التهاب في الأغشية المخاطية في الطرق التنفسية العلوية، فكان يؤشر إلى الإيجابية. فهذه ليست مضمونة بالشكل الكلي، ولكن كنا نستفاد منها في هذه الحالة فيما بعد لجهاز الPCR ونصل لنتيجة معينة. سيد محمد، شو كان الهدف من إعلان الاختبار، وخاصة أنه هناك شكاوي عديدة بخصوص هالاختبار؟ الفائدة من هالاختبار اللي يظهرون نتائج سلبية كانوا يعني ينحون جانبا، أما النتائج الإيجابية كان نقف عندهم ونختبر لهم فيما بعد مسحات الPCR ونصل لنتيجة معينة. يعني كان ذو فعالية هذا الاختبار؟ لهذا الغرض فقط،
يعني المسألة قلت لك نسبية. نعم. في الأشهر الأولى من انتشار الفيروس كان الإعلان عن عدد الإصابات قليلة جدا. هل بالفعل كانت الإصابات قليلة أم أنكم أخفيتم الأعداد الحقيقية لعدم حدوث نوع من الهلع والخوف بين الناس؟ لا، نحن عندما قمنا ببعض الإجراءات والتدابير بالعكس كنا نحاول أن نزيد عدد الحالات حتى يظهر لدى الناس نوع من الخوف، وحتى يخضعون لإجراءات الحجر والالتزام بالتباعد. ونحن لم نخفي أي شيء. وفعلا فترة 3 شهور يعني مضت في تلك الفترة، نتائج الPCR وصلت إلى 88 حالة سلبية، لم تظهر سوى حالة في القامشلي وحالة في الحسك. لكن السيد محمد، بعد فترة قصيرة جدا بدأتم بالإعلان عن مئات الإصابات في اليوم الواحد. إلى ماذا تعلل هذا التفاوت بين النسب؟ هل كان أسباب محددة لعدم تمكنكم احتواء الوضع؟ لا، هناك فترة زمنية بين إعلاننا لهذا الأمر وبين ظهور الفيروس. هناك هذا الكلام الذي تتحدثين عنه كان في بداية افتتاح المدارس. في بداية افتتاح المدارس الناس أتت إلى هذه المدارس من مختلف الحارات والبقاع والأماكن والقرى والأرياف، فتجمعت في المدارس. فبداية افتتاح المدارس 10-15 يوم الأولية ظهرت حالات، لكن ليس بالشكل المخيف، فزاد يوما عن يوم. و PCR الجهاز بدأ يظهر حسب الحالات وحسب المسحات. يعني اليوم كنا نسحب 20 مسحة يطلع 10 حالات إيجابية، يوم الثاني 15 تطلع مثلا 10 حالات، يوم الثالث 40 حالة يطلع 20 حالة، وهكذا بدأ يزيد عدد الإصابات. يعني قصدك كان مع افتتاح المدارس زادت عدد الإصابات؟ أنا أقول تماما بتوقيت افتتاح المدارس ازدادت عدد الحالات وانتشرت في كل مكان، لأنه أطفال المدارس لا يصابون، لكن هم ينقلون المرض إلى المنازل والبيوت والأهالي. نعم. تم تصريح من قبلكم كهيئة الصحة بقلة عدد المنافس جهاز التنفس الصناعي، والذي يكاد الجهاز الوحيد الذي يجب توفره بكثرة لاحتواء حالات إصابة متقدمة، وخاصة للذين تكون إصابتهم رئوية ولكبار السن. هل نجحتم بتوفير هذه الأجهزة سواء بدعم من الجهات الدولية للمساعدة وتقديم العون، أو حتى بتوفير المواد الأولية لمحاولة إنتاجها محليا؟ لماذا لم تبادروا بتصنيع هذا الجهاز؟ ضد الجهاز يحتاج إلى تكنيك وخبرة وعالية. يعني هذا الجهاز محليا لا يمكن الحصول عليه وإعطاء نتائج إيجابية، لكن نحن حاولنا قدر الإمكان أن نوفر في بعض مراكزنا المنافس. فمثلا في القامشلي حوالي 7 كانت تعمل، وفي الحسكة وفي المالكية 4، والآن أحضرنا حوالي 25 جهازا جديدا في خلال أيام أو خلال ساعات سيدخلون بالفعالية. نعم. لماذا في بداية الأمر لم تطلبوا من الجهات الدولية؟ طالبنا. نعم. وكان صعب الحصول عليهم، حتى كثير من الدول كانت تقرصن هذه الأجهزة. فعندما تعبر الشاحنة في البحر فكانت تصادره وتدفع له المصاري وتدفع له رسومات الأجهزة وتصادره. نعم. فكان في صعوبة وصولها إلى أيدينا. سيد محمد، من هي الدول والمنظمات التي قدمت لكم المساعدة بخصوص الأدوية والمعقمات والاختبارات؟ بشكل رئيسي منظمة الصحة العالمية قدمت لنا مؤخرا بعض الأدوية والأجهزة. نعم. في الآونة الأخيرة انتشر الفيروس في مدينة ديريك بشكل مخيف، ولكن فرض الإغلاق والحظر الكلي للمدينة ساهم بتقليل عدد الإصابات، ونجح نوعا ما من اتجاه الفيروس ليشكل كارثة في المدينة، مما دفعكم لفرض حظر كلي على مدينة قامشلو ومدن أخرى طبق بعد أسبوع تقريبا من الإعلان عنه ومناشدة المواطنين لإقناع حاجياتهم قبل بدء بالحظر.
والنتيجة كانت مرعبة حيال ذلك، لأن جميعنا شاهدنا كيفية إقبال السكان على الأسواق، مشكلين بذلك أزمة كارثية لانتشار الفيروس. لماذا لم يطبق الحظر فور الإعلان عنه؟ ماذا كانت النتيجة من التأخير؟ النتيجة نحن قمنا في منطقة المالكية بعد زيادة الحالات. نعم. وبعد الحالات الهلع اللي ظهرت بين الناس، فقمنا بالحظر الكلي على منطقة المالكية فقط لكي نعرف هل هو بشكل عام ولا خاص بالمنطقة وحيدة. فقمنا بزيادة عدد الحالات وكانت النسبة عالية، فبعد الحظر انخفضت قليلا النسبة، وقمنا بتعميم الحظر على مناطق الحسكة والقامشلي. لكن لماذا بعد أسبوع بتطبيق؟ الحظر ليس أسبوعا. أنا شاهدتم حركة الأسواق 3 أيام، كانت 3 أيام فقط، ليس أسبوع. ولكن أعطينا فرصة ومجال لهؤلاء الناس أن يقتنوا حاجياتهم من السوق. 3 أيام؟ 3 أيام فقط لا غير. نعم. رح ناخذ فاصل صغير ونرجع. أهلا وسهلا فيكم مرة تانية مستمعينا ومتابعي إذاعة بويار اف ام في حلقتنا من برنامج بانوراما 2020 حول الواقع الصحي في إقليم الجزيرة. معنا اتصال. ألو من سيد إياد عبد الكريم، مدير مشفى فرمان. ألو، مساء الخير. مساء الخير، أنت السلام. شكرا لك ولضيفك الكريم. في الحقيقة البرنامج اليوم بالغ الأهمية في طرحكم له. إذاعتكم سباقة بهذا الخصوص. حتى نكون دقيقين، هو بصراحة يعني هيئة الصحة خلينا نقول مشكورة حسب إمكانياتها المحدودة اللي قامت فيها بمواجهة هذا الفيروس. كلياتنا بنعرف أنه أنظمة صحية حول العالم أعلنت خروجها عن السيطرة بمواجهة هذا الفيروس. فكانت الإجراءات اللي قامت فيها هيئة الصحة باعتقادي حسب إمكانياتها، أرجع أقول مرة ثانية، كانت جيدة نوعا ما، رغم أنه كان في هناك أخطاء. في بعض الأحيان كان في هناك تلكؤ باتخاذ بالسرعة، خلينا نقول باتخاذ قرار محدد أو إجراء محدد. ولكن بالإجمال كانت الأمور جيدة نوعا ما، باستثناء موضوع جدا كان سلبي للأسف، واللي هو يعني هيئة الصحة كانت من المفروض تنشئ مراكز خاصة لاحتواء المصابين بهذا الفيروس قبل حتى انتشاره في مناطقنا. فهون كان التأخير نوعا ما سلبي جدا. طبعا المراكز باعتقادي هلا بالوقت الحاضر في عدة مراكز. طبعا في
مركز قيد الإنشاء، وأتوقع أن المفروض يعلنوا عنه هيئة الصحة في القريب العاجل. خلينا نقول بالمجمل كانت الأمور جيدة نوعا ما، لأنه بالمقابل هيئة الصحة ككل هي كمان بحاجة لدعم، بحاجة لمساندة. ما فيها لحالة باعتقادي تواجه هذا الفيروس. الشق الأكبر كان يقع على عاتق الناس. يعني للأسف الناس كمان كان في بداية الأمور كان تواجه هذا الموضوع بنوع من السخرية، خلينا نقول، أو بعدم الجدية بالنظر لهذا الموضوع. فهذا كمان كان يعيق الإجراءات اللي تكون فيها هيئة الصحة. حبيت أقول هاي المداخلة، وشكرا لكم مرة ثانية، وتحياتي للأستاذ محمد خلف. التوفيق إن شاء الله. شكرا لك سيد إياد عبد الكريم، مدير مشفى فرمان في مدينة قامشلو. تعليقك حول مداخلة سيد إياد؟ نوعا ما مفيدة وجيدة، وأكيد نحن لسنا الوحيدين في مواجهة هذا المرض. نعم. فكل شرائح المجتمع والهيئات الإدارية خاصة الأسايش والبلديات أيضا تحمل عبئا على عاتقها. فالتقصير كما ورد في كلام الصديق إياد أنه فعلا بداية لم نقم بالإجراءات المناسبة كما ذكرت لك. نعم. كانت تصورات أنه فلان دولة من العالم أعلنت النفير عام، وفلان دولة كل الكادر الطبي سيكون في الخدمة وكل المشافي. فكان استعداداتنا ضعيفة في هذه الناحية، من هذه الناحية. نعم. هل ستشهد المنطقة حظرا آخر بعد انتهاء الحظر الجزئي؟ وفي حال تم الحظر كيف ستكون الإجراءات في نهاية هذا العام ومع قدوم أعياد الميلاد؟ أعتقد حظر الكل مستبعد قليلا. سنبقى على الحظر الجزئي حتى نهاية نيسان المقبل. نهاية نيسان المقبل. نعم. معنا استطلاع لبعض الآراء حول إجراءات هيئة الصحة طيلة عام 2020 لمنع تفشي فيروس كورونا في المنطقة. نسمع الآراء. تفشي الكورونا واحد لازم هو إنسان يدير باله على حاله، وكمان إجراءات الصحة هي توعي العالم إنه يدير باله على صحته، والإنسان اللي يكون عنده مرض أو شغله يقعد ببيته لحاله. وعي يصير وعي ثقافي وعي اجتماعي. أما إنه نحظر العالم وتكون هي ما راح نحد من انتشار الكورونا أبدا. ما حجز العالم في بيوتهم ماني متوقع إنه هي تفيد كتير. بالنسبة للهيئة الصحة وتفشي المرض الكورونا، أعتقد إنه شيء كان مقبول بالنسبة لهيئة الصحة، وقام بواجبه بشكل جيد. يعني هذا بيعرفه كل إنسان موجود بمنطقتنا. لكن بجانب هالإجراءات هذه كمان كان لازم أنه كان هناك إجراءات أخرى من قبل الإدارة الذاتية للاهتمام بالشعب أكثر، أنه كيف يعيشون. يعني هذا أيضا عندما نقوم بشيء ما بالجانب نقوم بشيء آخر حتى الناس ما تكون بحاجة. لإجراءات هيئة الصحة كانت دون الوسط. بالحظر الأول نوعا ما الناس تقيدت بالإجراءات، لكن بالحظر الثاني والثالث كان بدون فائدة، وحركة الناس بالشوارع والأسواق كانت كتير. إجراءات هيئة الصحة مشان كورونا إذا من ناحية الحجر فهو حجر يعني إجراء منقوص، لأن في مناطق يكون فيها حجر وضغط على العالم، في مناطق خالية من السيطرة. بالإضافة أنه العالم ما تلتزم بالكمامة وقوانينه ما كتير كانت صارمة من هالناحية. نقول أن إجراءات هيئة الصحة كانت ممكن تقييمها بأنها كانت متوسطة، وذلك بسبب ضعف إمكانيات الإدارة الذاتية التي تدير المنطقة، وبسبب الحصار الجائر من كل النواحي على مناطق الإدارة الذاتية في شمال وشمال شرق سوريا.
إضافة إلى عدم تعاون المنظمات الدولية مع طواقم الإدارة الذاتية وهيئة الصحة في خصوص هذا المجال. كما نستطيع أن نقول بأن هذه الإجراءات كانت وهذه الخدمات كانت بحدود المتوسطة. يعني أنا من قامشلو انصبت بكورونا من شهرين، وبحسب تجربتي للمرض لقيت إنه إجراءات هيئة الصحة كانت منيحة، بس للأسف الناس ما عم تتقيد كتير بالتعليمات من حيث ارتداء الكمامة والقفاز الطبي، وأغلب الناس ما عم تتقيد بالحظر المفروض من قبل هيئة الصحة. أعتقد أن الإجراءات والتدابير التي اتخذتها الجهات المعنية طبعا الصحية لمنع تفشي المرض كوفيد-19 في المناطق الخاضعة لها التابعة لها كانت ضمن الإمكانيات المتاحة، على الرغم من الصعوبات والعراقيل التي واجهتها تلك الجهات طبعا الصحية. بالنسبة لإجراءات هيئة الصحة اللي اتخذتها بسنة 2020 يعني فينا نقول أنها كانت مقبولة، ما فينا نقارنها بالدول الغربية المتقدمة طبيا والمتقدمة ماديا، لكن عملت اللي كان على عاتقها. سيد محمد خلف، سمعنا الآراء حول إجراءات هيئة الصحة طيلة عام 2020 لمنع تفشي فيروس كورونا في المنطقة، وكانت الآراء متفاوتة بين الإجراءات، قبول الإجراءات وعدم تقيد الناس بتلك الإجراءات. شو تعقيبك حول هالآراء؟ كلام الأخوة اللي سمعناه كلهم محقين في كلامهم. نعم. هنا ولا هناك. الآن نحن دخلنا مرحلة التعايش مع المرض، ومرحلة ليس كما المرحلة الأولى. ظهر بعض الآراء حول أن المرحلة الأولى كان هناك التزام، المرحلة الأولى كان هناك تخوف وليس التزام. بالمرحلة الأخيرة مرحلة التعايش صار نوع من التآلف، لم يعد ناس يخافون من هذا المرض، فكانوا في المنزل الواحد تلاقي إصابة ويدخلون في زيارات ويذهبون، ولم يلتزموا بالتباعد الاجتماعي ولا بلبس الكمامة وكانت هذه الأمور كلها نسبية. نعم. لكن عموما نحن فرضنا هذه الإجراءات قدر الإمكان عسى ولا لا تلقى أذان صاغية. الآن الالتزام كما قال الأخ في بداية كلامه من المستمعين، قال الإنسان هو يجب أن يحمي نفسه. فعلا في مرحلة التعايش يجب على الإنسان، لأنه في هذه المرحلة الطويلة تظهر حالات انعكاسات سلبية، خاصة من الناحية الاقتصادية، من النواحي النفسية. فتجنب هذه الإشكالية يجب خاصة من خلال البروشورات والإذاعات العالمية. التباعد هو أساس، والكمامة وتعلم العادة غسل اليدين أهم أشياء تحميك من هذا الفيروس. نعم، ولا سيما أنك ذكرت ليس هناك حظر كلي وجزئي حتى شهر نيسان. نعم. فلا بد للناس التقيد بالإجراءات. نعم. حبذا سيد محمد خلف لو نتحدث عن واقع المشافي والعيادات والمراكز الطبية التابعة لهيئة الصحة في إقليم الجزيرة، أعدادها وأماكن تواجدها. كوفيد-19 في محافظة الحسكة. نعم. وفيها منافذ وفيها كادر طبي، أيضا لم نقل بالمستوى المطلوب، ولكن هذه الإمكانيات التي متاحة لدينا. نعم. وكذلك في كوفيد-19 بمشفى المالكية، مشفى الشعب المالكية، وكذلك الأمر مركز علاية، والذي سادها تقصير كثير في مراحل الأزمة. لكن الآن في القامشلي نقوم بتجهيز مركز، وكما ذكر الأخ أيضا إياد في الأيام القريبة القادمة جدا سنعلن عن افتتاحه، وهو مجهز بمنافذ جديدة وأسرة وأدوية ومخبر وأشعة
والأمور إن شاء الله تكون على ما يرام. نعم. 4 مشافي تابعة فقط لهيئة الصحة في الحسكة والمالكية والقامشلي. مشافي كوفيد 19. أي مشافي أخرى تابعة لهيئة الصحة؟ هناك مشافي الشعب، مشفى عمودة، مشفى الشهيد خبط في الدرباسية، مشفى الشعب في المالكية، مشفى الشعب في الحسكة، مشفى القلب والعين في القامشلي. هذه المشافي قدر المستطاع تقوم بعمليات الجراحية والمعاينة والمعالجة. نعم. نتحدث عن نوعية الخدمات التي يقدمونها على كل المستويات، ولكن في كل المستويات ليس على المستوى المطلوب. فمثلا هناك قسم الجراحات، يعني الجراحة النسائية والجراحة العامة والجراحة العظمية تقوم في بعض هذه الأماكن، وخاصة إذا كان الأخصائي متوفر. فمثلا مشفى الحسكة تقوم بكل هذه العمليات، وأيضا مشفى عمودة. لكن لا نقول أن الخدمات التي تصل الناس كلها بالشكل الكافي والشكل المطلوب، لأنه نحن كهيئة صحة ليس لدينا استراتيجية ثابتة أو خطط ثابتة للعلاج. الآن لم نصل بعد إلى كون أن نوصل هذه الخدمات مجانية لكننا ليس مؤسسات ربحية ولا نهدف إلى الربح. قدر الإمكان نعتمد على الأجر النسبي. نعم. سيد محمد، لماذا تأخرتم في افتتاح مشفى كوفيد 19 في مدينة قامشلو حتى نهاية العام؟ نحن بالبداية كنا نعتمد على مركز علاية. نعم. إلى أن حصلنا على هذا المكان وتوفرت لدينا وسائل وخاصة المنافس، ولذلك تم تأخير هذا المركز، لأنه مركز علاية يعني كان هناك انتقادات كثيرة عليه، فحاولنا أن نرفع من هذه المستوى قليلا لكي نواجه هذه الأزمة، وخاصة في فترة الموجة الثانية من هذا الوباء قمنا بتجهيز المركز. نعم. منذ انتشار الفيروس مشاكل وشكاوي كثيرة بشأن ارتفاع الأدوية والمستلزمات الطبية الوقائية الخاصة بفيروس كورونا. كيف تابعتم كهيئة الصحة هذا الأمر؟ هذا الأمر دائما هناك شكوى عليه، ودائما الأدوية تخضع للعرض والطلب، وتخضع لمسائل الحصار، وتخضع لكثير من الأمور الجمركية خاصة. فهناك تفاوت بين هذه وهناك استغلال نوعا ما يعني. فالسيطرة على هذه الأدوية هي بإنشاء مركز أو مستودع على مستوى إقليم الجزيرة، وهذا المستودع الكبير هو الذي سيوزع الأدوية حتى يكون سعر النقل وسعر المبيع والشراء يكون موحدا بين الناس. ألم تتابعوا كهيئة الصحة هذا الأمر بعدم استغلال من قبل الصيادلة والمراكز الطبية؟ ظهرت هناك بعض الشكاوي وسئل عن هذا الموضوع. وهناك البعض منهم تعرض لعقوبات معينة في هذا الخصوص. نعم. معنا استطلاع آخر عن واقع الصحة والمشافي التابعة لهيئة الصحة، وهل هي تحت الخدمة؟ مشان واقع الصحة والمشافي كمان منظمة الصحة العالمية لا تقوم بمساعدة الإدارة الذاتية، لهذا وضع المشافي غير جيد. والله على أرض الواقع يعني ما قصر وحسب، لأنه ما كان عندنا هالفشائل المنتشر كتير. يعني المشافي كانت تقوم الواجب كفي، يعني باعتبار الوباء عندنا مو منتشر بشكل واسع من بقية بلدان العالم. على أرض الواقع كانت كفي، بس إذا كان منتشر بشكل كبير ما كان تقوم بالغرض، ما تفي بالغرض أبدا. مدينة القامشلي والمدن الأخرى كالديريك والحسكة بحاجة إلى مشافي كبيرة. هذا يعود إلى الواقع الموجود. يعني هيئة الصحة بشكل عام لا تستطيع أن تغطي وتأتي بهذه المواد اللازمة والأشياء اللازمة لصحة الفرد المصاب بهذا المرض، لكن كان شيء مقبول. يعني بالنسبة للمشافي
للأسف بفترة الكورونا أو فترة انتشار الكوفيد 19 امتنعت عن استقبال الحالات المشتبهة حتى أو الحالات يعني الإسعافية. أغلب المشافي الخاصة صارت تمتنع عن استقبال المرضى، والمريض كان مضطر يلجأ للمشافي المشفى الوطني أو أي مشفى آخر. المشافي والمرافق التابعة للصحة فهو وضع متردي كناحية تعقيم ما فيه. العالم كله اتجهت وقت الحجر للمشافي، ما كان فيه التزام بالكمامات، ما كان فيه التزام بالتعقيم. حتى إجراءات التعقيم للمرافق العامة كانت مرة واحدة ما شفتها تكررت. يعني نوعا ما كان جيد بس مو بشكل كامل ومتكامل. نستطيع أن نقول أن الخدمات المقدمة في المشافي الخاضعة للإدارة الذاتية بأنها حوالي بما يقارب 20 إلى 30% من الخدمات فقط، وذلك بسبب التكاليف الباهظة التي يستلزمها هذا القطاع، لأنه قطاع خدمي وليس قطاع إنتاجي، وبسبب أيضا ضعف في توفر الكوادر الطبية المتخصصة بسبب هجرتها إلى خارج مناطق الإدارة الذاتية، وبسبب عدم تعاون المنظمات الدولية بشكل مباشر مع الإدارة الذاتية. وحتى الخدمات المقدمة في هذه المشافي هي إما عن طريق المنظمات أو عن طريق الجمعيات التي تعمل في المجال الصحي. أغلب الدكاترة عنا ما ساعدوا الناس كتير وسكروا عيادات بذروة كورونا. بنفس الوقت في دكاترة نوجهنا الشكر والتحية. معنا كتير إشاعات عن مشافي تابعة للهيئة الصحة قصدي، ما بنعرف إذا هالإشاعات صحيحة أو غلط. كانت الإشاعات إنه ضرب إبر للمرضى وحدوث جلطات، ما بعرف إذا صح أو لا. أما كادر الهلال الأحمر الكردي كان عم يقوم بشغله بشكل جيد جدا بأخذ المسحات ومساعدة المرضى من جميع أحياء قامشلو. يعني المشافي كلها كانت تحت الخدمة مع العاملين فيها من الدكاترة ومن الممرضين ومن العمال الآخرين. ما تركوا المشافي تبعهم، وكانوا عم يساعدوا الأهالي ويساعدوا، يعني كانوا يشتغلوا من قلب ورب. طبعا هن كانوا اللي حواليهم أهلهم وناسهم جباري راح يساعدوهم ويقوموا بهالعمل، وكانوا عم يمشوا على البروتوكول العالمي لمحاربة الفيروس. وغير انه تقصير من هيئة الصحة ومن المشافي تبعها، ما صار تقصير. سيد محمد خلف، شو تعقيبك حول هالآراء عن واقع الصحة والمشافي التابعة لهيئة الصحة، وهل هي تحت الخدمة؟ آراء المواطنين. مشافي التابعة لهيئة الصحة هي مشافي كما ذكر مشافي خدمية. نعم. وتحتاج إلى التعاون من قبل الأطباء المختصين بالتوجه إلى هذه المراكز والتعاقد معهم، ويحتاج إلى أدوية وإلى أجهزة وإلى بنية تحتية لكي تنطلق وتساعد الناس. ليس نحن القادرين على مواجهة هذه المشكلة، فيجب هناك تعاون من قبل الناس، وتعاون من قبل الأطباء المختصين، والتعاون من قبل الجهات الداعمة، منظمات الحكومية وغير الحكومية، حتى نخلص من هذا الواقع الضعيف. نعم. حتى في رأي أنه بعض الأطباء تم تسكير عياداتهم أمام المواطنين، شو رأيك؟ هناك أطباء لم يكترثوا لهذا الموضوع. نعم. قطعا، وهناك أطباء تعاونوا ليلا ونهارا، وهناك مشافي تعاونت، هناك مشافي لم تتعاون. فهذه الأمور كانت مسألة نسبية، فهي تبقى لكون هذه المهنة مهنة إنسانية، وتبقى على ومسألة أخلاقية، فتبقى على الشخص نفسه في إدارة
الوباء. نعم سيد محمد خلف، ما هي الخطوات والمشاريع لتطوير الواقع الصحي في إقليم الجزيرة في العام القادم؟ الآن لدينا مشروع مشفى الشدادة. نعم. والذي دمرته سنوات الحرب. نقوم بترميمه، وهو مشفى تقريبا يسعى ل100 سرير. نقوم بتجهيز مشفى الأطفال في السنة القادمة، مشفى الأطفال في الحسكة، وهناك مشفى الوطني بالقامشلي. نعم. وبخصوص الإجراءات؟ إجراءات عن ماذا؟ هل هناك إجراءات جديدة؟ من أجل الحذر؟ نعم. من أجل الحذر هل هناك قرارات أيضا؟ كما أسلفت لك، حذر سيكون جزئيا إذا لم يحدث أي طارئ كما حدث في المالكية أو أي منطقة أخرى. نعم. فنقوم بإغلاق تلك المنطقة، لكن عموما يبقى الحذر جزئيا حتى نهاية نيسان المقبل. نعم. كلمة أخيرة نختم فيها حلقتنا سيد محمد خلف. نتمنى وننظر بعين بفارغ الصبر لشهر نيسان وإيصال اللقاح إلى المنطقة ونخلص من هذا الوباء اللعين. شكرا لك سيد محمد خلف على حضورك معنا اليوم. تسلم. شكرا. وصلنا لنهاية حلقتنا الخاصة من برنامج بانوراما 2020 حول الواقع الصحي في إقليم الجزيرة. لا يسعني إلا أن أشكر ضيفي في الاستوديو محمد خلف، نائب الرئاسة المشتركة لهيئة الصحة في إقليم الجزيرة، وكل الشكر لكم مستمعينا على حسن الإصغاء. إلى اللقاء.